السلام عليكم اخوان، اهلا وسهلا ومرحبا مرحبا كيف عليكم بخير. ولكن الاخوان حنا دابا جينا لكم الخصه اللوز زقرقاع ودايز عواسه. كتشوفوا معنا مدينه اسفي، مدينه انيقه ومدينه العزيبه، اسفل غاليه اللوز زقرقاع اخوان ودايز اخوان. وهذه كتسموا هذه النافوره، هذه النافوره هذه الخصه هذه ديال المانيا الميريكان، ديال الناس روسيا بحال هكا داكشي. ولكن اللوز زقرقاع اخوان دايزه اخوان. كتشوفوا معنا اللوز زقرقاع، اللوز اخوان، غير اللوز زقرقاع دايزه. كتشوفوا معنا اللوز زقرقاع حلي وباش تولي اخوان. شوفوا معنا مدينه انيقه ومدينه فيها سحازه روعه اخوان. السحازه كتشوفوا معنا جدا صراحه اللوز زقرقاع. هانت الاخوان كتشوفوا معنا السكه السحازه، خاصه هنايا ديال خينا اللي عند القهوه ديالو لا كوبابي، لا كوبابي القهوه هادي ريبوها ليه واللوز زقرقاع ودايزه وحليو باش تولي. كتشوفوا معنا اللحظات الاخوان اسفل غاليه. هذا يا اخوان هو السيد، هاد السيد هذا كيزور الناس كيزوروه كاين واحد القبه هنايا كيزوروها. ولكن اخوان اللوز زقرقاع. هانت الاخوان كتشوفوا معايا هذا لاصال، هذا لاصال هذا في درباقل. هذا لاصال هذا دوزنا فيه واحد الماده من الصغر ديالنا. والتحيه اخويا ميلود باقل ولوز زقرقاع. هانتو اخوان معكم نابلس ولوز زقرقاع ودايزه اخوان. ودابا اخوان غنوليكم سحازه روعه اخوان على مدينه اسفي. تشوفوا سحازه اللحظات لوز زقرقاع. إخوان، احنا في مدينة أسفي، مدينة أنيقة، مدينة حضارة المحيط. كتشوفوا معنا هاد أسفي، هادي أسفي غالية بزاف شي حاجة زوينة إخوان. لوز زقرقاع ودايزة. كنولي لكم أسفي كي دايرة. معكم نابلس. ما تنساوش ديروا سي ابوني وتحية لكم. كنحبكم بزاف يا اخوان. كنوريكم في مدينة اسفي، مدينة انيقة، مدينة حاضرة المحيط. لوز زقرقاع كاع وحلي باش تولي.